يحسمون كأس آسيا 2023. عروس عراقية تزين شعرها بتشكيلة أسود الرافدين، لكن هل يصل هوس كرة القدم إلى حفل الزفاف؟ تزامنا مع بطولة كأس آسيا انتشر مقطع فيديو على منصات التواصل الاجتماعي لعروسة عراقية بتسريحة شعر غريبة. تسريحة الشعر الغريبة والمدهشة لفتت عروس عراقية الأنظار إليها بها بعد ما تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو ظهرت فيه على نطاق واسع. ووثق الفيديو تصرف غريب من العروس اللي استبدلت تاج العروس المعتاد بصور لاعبي منتخب العراق كجزء من تزيين شعرها.